السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا مشكلة بهالسيارة مرسيدس قديمة. هيدي 124 دبليو 124. نجيب دفتر السيارة اللي مكتوب الموديل 95 124 صح. هيدي عنده مشكلة بهذا المفتاح. السيارة تطلع فيها بيفتح كونتاك بس ما بتدور، ما في شيء. في منهم من زمان بيجي هون لمبات، هذا ما في بقلبه لمبات، اللي احمر والاخضر هدول موجودين بالبواب. وحده هون وحده هون بس ما عم يفتح، والمفتاح شغال شايف بضوي. اوكي، وعنده وحده ورا هيدي هون كمان ما في شي. فيوزات انا فحصتهم. المشكلة هيدي قديمة كتير. في هون تحت هذا في الاي سي او تبع الايموبلايزر، رح افكه ونشوف كيف بدنا نعرف المفتاح. هذا شكله البطارية كانت منزوعة وغيروها، راحت المعلومات. هلا عادة بيقولوا انه بتفتح السيارة بالمفتاح الثاني وبتفتح كونتاك وبتعد ل30. جربتها انا وما مشي الحال، لذلك حفكه لهذا انا ونشوف شو حيصير معنا. ان شاء الله خير. هلا انا هون فكيته. هذا للارباك. بعد شوي اللي هيدي الترمبة هون مالي على فيها، شغالين فيها السيارة. هذا الكمبيوتر للكابريوليت. في عنا هون هذا الكومبورت تبع ازاز الكهرباء والكابريوليت. وهذا هو الاشتراكات تبعت الايموبلايزر. رح افكه. في طريقة حجربها، طريقة قديمة، اذا مشي حالها بيكون تمام ان شاء الله خير. هذا هو، ما بعرف اذا رقمه بيبين. تمام، فكيته انا. اذا بنلاحظ هلا هون هذا الريزيستانس اللي هون مبين عليكم، مكتوب على 103 هوندا تراي. بدي شيله واوصل كابل من هون لهون. تمام، لانه هيدي المعلومة من الليد تبعت المفتاح تبعت الباب او من الغطا ورا. هنجرب هلا العملية وان شاء الله خير. هلا فيك تستعمل انت ريزيستانس عادي 10 كيلو اوم، وهداك كمان هو 10 كيلو اوم، بس لانه صغير كتير هحاول ركب انا هذا احسن لي. انا هلا شلته للريزيستانس. اذا بلحقوا لهذا الكابل بيوصلني لهون. تمام، لهذا نصوني. هو هذا بيعطي الرسالة من المفتاح، ما من المفتاح، من اللد اللي على الباب واللي على الغطا ورا بالطبونة ورا. وهذا الخط بيرجع بكفي على الالكترون لهون. وهذه هي التشيب
هي التشيب هيدي اللي فيها ورجيني 93 46 بقلب المعلومات تبعت المفتاح بقلبها هاي. لذلك هيدي الكومونيكيشن بتيجي مع بعضها. حنوصل مثل ما حكينا ال 10 كيلو اوم. مثل ما ملاحظين انا ركبت ال 10 كيلو اوم من هون لهون. اوكي، رح انزل على السيارة نشوف اذا بيعترف فيه للمفتاح ولا لا. انا ركبته محله. انا اذا بجرب دغري ما في شي. لذلك حجرب هلا افتح كونتاك. بسم الله. ليه ما عم يضرب مارش؟ بعده زيته. لذلك هلا نفتح كونتاك ونعد ل 30 ثانية. مشكلتها مشكلة لهالسيارة انه المعلومات من المفتاح طارت، ولذلك عم نحاول نبرمجه. هاي الطريقة مثل ما حكيت انا قديمة كتير، لذلك عم نحاول نجربها مع بعض نشوف اذا فعالة ولا لا. مثل ما حكينا هون الكمبيوتر تقريبا هسه شوي بيخلص الوقت. نجرب في كونتاك، نجرب كمان مرة. ما في شي. ده عدة محاولة. هديك المحاولة باءت بالفشل. أنا هلا رجعت شلته لهذا، وإذا منلاحظ ركبت الريزيستانس تبعه الأورجينال، بس هيك موقف بالطول يعني. ها، وشريطة لهوني. اوكي، نرجع نجرب كمان مرة. مثل ما حكينا هلا أنا حاطط هيدا هوني، ومنجرب شو حيصير معنا هلا. وهلا حنجرب الريموت اذا بيشتغل ولا لا. بسم الله. انا اضطريت فك هوني لانه هدول بيخربوا على طول. بسم الله ما شاء الله اشتغل. شوف اذا هلا بتدور السيارة. انا فكيت كمان هون الباب وفصلت هذا لانه هذا شكله مضروب. شوف اذا هلا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. دورت العربية مثل ما حكينا. رجعت اضطريت اركب هذا. هيدي بده يسألني هلا. هيدي معلم على الخبرة. كنت اشتغل من زمان بشركة البوش للطوارئ، كنا نعمل هيدي العملية. نتأكد كمان عم يشتغل بس ما بيضوي. هذا عم يشتغل من هوني. هلا انتبهت عليه. بس انا كنت عم نشوف اللون الاخضر ما كان مبين. شغال. هاي السيارة شكلها كانت عند الدهان، يمكن حاطين لنا لزاق ورق. لزاق ورق هذا ومعلق هون، الله اعلم. سبب له هيدي مشكلة، بطلت تفتح السيارة من هون على ما اعتقد. انا هلا حفيتها لانه بالسكينة شوي. هيدي بعتقد لزاق الورق
هلا بنشوف بالمي بركي تطلع. اشتغل طبيعي والحمد لله رب العالمين. مثل ما حكينا هون طلع كان للزيقة، نظفتها انا هلا صار يبين لون اخضر. هلا وقت اللي بكبسه بيفتح معي. بيسكر اوكي. كمان مرة دورة السيارة. وانا جمعت هوني ورق كله تمام. ان شاء الله تكونوا استفيدوا من هالدرس او هالمعلومة، لانه منو درس هذا، هيدي معلومة قديمة والله. خير، السلام عليكم.